السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم لوجيسيال جيستيون اسانتي ايكول. غادي نديرو اون بريف بريزونطاسيون باش نشوفو اللوجيسيال ديالنا شنو هما الأهم ديال لي فولي اللي فيه اللي كيدير بهم جيستيون بور تو لي زيكول. هنا هاد اللوجيسيال ديالنا هدايا كيما هو اكستونسيف، يعني ممكن عندكم شي بيزون سبيسيفيك نزيدو لكم هنا. نديرو utilisateur مو باس ادمين باش نشوفو كاع لي فونكسيوناليتي اللي فيه. Première des choses كطلع لكم سيتوياسيون ديال شكل لي زيفي اللي خاصنا ندفعوهم اليوم après l'opération ديال البيمون ديال لي بار. Deuxième situation, situation ديال reste après paiement espèce، يعني السيد خلص 1000 اورو 200 بقات ليه 200 درهم وتبقى ديك 200 درهم طلع في هاد السيتواسيون هادي. هنا ما بين كطلع حتى كطلع الانترفاس كيبقى يصيفط لي زيميل الناس اللي باقا ما خلصوش الشهر ديالهم، يعني باش يصيفط لهم دي زاليرت في اول حاجه غنمشيو لها دابا لي بارامتر. اول حاجه الانستيتيو غندخلو كاع لي كوردوني ديالها كيما كتشوفوا معنا هنايا، لو نون برينون ايتترا. علاش؟ باش كينفعونا في لي دوكيمون في لي روسو في تو. بان انكلو بطبيعه الحال لو بيان سور باش مابقاش كل كيدخلوا اون سول فوا وصافي. هنا لي بوس دو ترونسبور شنو هو الفائده باش كناجوتو لي بوس دو ترونسبور؟ انه في الدري فاش كيدير عندنا الانسكريبسيون كنافيكتيو البوس اللي غادي يمشي فيه الا كان ترونسبورتي بيان سور. هنا عندنا الايميل. الايميل هذا هو اللي كيبدا تصيفط لنا الانستيتيو لتو الناس اللي باقي ما خلصوش، او ممكن بارامتر ونزيدو تصيفطو دوطخ اليرت. هنا لي كلاس ديالنا، يعني كنشوفو شحال بحال مثلا شي سيكسيون عندكم بحال مثلا فيها دو كلاس ولا موين سيكسيون ولا ايتترا، يديرو بحال مثلا واش مسميهم او بي ولا ان و دو هذاك. كتش بارامتر بطبيعة الحال لي بارامتر كنخدمو بهم غير اون سول فوا وصافي. هنا كناجوتي لي زومبلوي ديالنا. هنا بيان سور بطبيعة الحال يا اما كنعطيوهم ان افونس، يا اما كيما نقولوا حنايا كنعطيوهم هذاك الناس لي سالاريي بالساعه اللي خدمتكم الساعه الناس لي فاكاتير، يا اما كتعطيهم لي زاتيستاسيون ديالهم. بطبيعة الحال ممكن هذاك سميتو لنا نطوروا القضيه انه ديروا معاهم زعما كاين حوايج اخرين بالنسبه لابليكاسيون، يعني بحال مثلا عندكم بزوان بها ممكن اجوتيها. كيما كتلاحظوا معايا كنزيد كاع كندير لو نون برينون دات نيسونس الفوتو سيتياسيون فاميليار، ومن بعد بطبيعة الحال هذاك سميتها ليه باش كناخد لي زانفورماسيون ديالهم كاملين. كنوريك على ديك البوطون الخضراء. علاش؟ باش تعطيني الفولي الاخرى حتى هي. من تعطيني الفولي الاخرى تنكمل ندير الفونكسيون ديالو الديبلوم ديالو بالسي ان اس اس اتسيتيرا. نفاليدي الا كان عندي لا بروميير فوا كان عندي ديجا من سيبريمي من ندير ميزاجور لي دوني. انا بطبيعة الحال طابلو باش نطلع لي دوني ديال لي زومبلوي ديالو. هنا لابارتي اجوتي لي زيليف ديالي. واحد من اول حاجه كنعطيلو نوم برينون بالعربيه الفرونسي، الناسيوناليتي، لو سيكس ديالو، المكان الازدياد، التاريخ الازدياد، لادريس تاع المناظيم الفرونسي، والايميل. الايميل بطبيعه الحال هو اللي غادي يستقبل فيه الا كان السيد باقي ما خلصناش فيهم موا ولا باغي نصيفطو شي اليرت ولا داك. كناخدو الايميل ديال لان دي دو بارون. الفولي الثاني بطبيعه الحال كنعطي الكلاس ديالو واش ترونسبورتي ولا لا. بطبيعة الحال كنختار الكلاس ديالو كنشوف واش شنو هو البيس اللي غيمشي ليه. الا كان ترونسبورتي ما كانش ترونسبورتي كيما نقولوا حنايا داك سميتو ما كيعطي لا بيس لا والو، ما غادي يعطيه. هنا عندنا واحد بطبيعة الحال المؤسسة صديقة ممكن نزيدوها ممكن ما نزيدوهاش. الا لاحظتوا معنا انه واحد دو دات تري تري امبورطون غادي نعلم عليهم دابا. عندنا هاد الاولى وهاد الثانيه، سورتو الثانيه ديال تاريخ التسجيل. تاريخ التسجيل الأهمية فيها أنه عندك الموا مناش دخل باش كيبدا يحسب لي البايمون ديالو، حيت إلا دخل من شهر 9 ماشي يدخل من شهر 10 ما غاديش يحسب لي 10، إلا دخل من 11 ما يحسبش لي 7 و10 انسي دو سويت. تاريخ الالتحاق هي أول مرة جا فيها عندك الانستيتيو
يلا بروميير فوا تيخص تجي امتى دار عاود دير غي انسكريبسيون، هادي اهميه فيها دير الاول. من طبيعة الحال عندك الكوردوني ديال الميغ بيرس سي ان اس اس سي اي ان التليفون البيرو التروازيام بيرسون، يعني كاع لي زانفورماسيون اللي غادي تخصنا باش كونتاكتيو لي بارون ديالو. من طبيعة الحال لي زانفورماسيون فاكولتاتيف، يعني الهواية ديالو، المواد الدراسية اللي كيتابعها في الدار، واش كيشوف مارك السيد عنده شي مرض، واش كيدير ليك واش الدري اتسيتيرا. لي فخي يا اما لي فخي ديال الانسكريبسيون سكولايف، يا اما ديروا لي فخي اللي كيتخلصوا مره واحده في العام مفرقين ويجمعوا السيستم، يا اما ديروا مجموعه تحطهم في الانسكريبسيون. بالنسبه للسكولا يا اما ديروا لي فخي اللي كيخلصهم السيد مجموعين، يا اما ديرهم مفرقين والسيستم غادي يجمعهم. وكاين عندنا لي زيكزونيرين مرفعين بالاداء الا كوشيتو، يعني ما يخلصش، هذا كيكونوا اولاد الخيريه ولا اولاد الاساتذه ولا شكون اللي ما كتهمش خالص. بطبيعة الحال اي فاش كنديرو اوبيراسيون ديال الانسكريبسيون كنخرجو الفيش ديالنا. بطبيعة الحال عندي القضية ديال العام المقبل، الا كان بحال مثلا بغا نقيدو العام الجاي لي فخي وداكشي اللي غنخلصو ليه غنخلصو يدير العام الجاي، الا داك اللون غنخلص ليه لي فخي والمسائل ديال الشهور ديالو ديال هاد العام هدا. وهاد الميساج كيبدا يطلع ليا من شهر 4 حتى لشهر 8، من شهر 7 ما كيطلعش ليا. انا نخرج لي الفيش ديالو كما كتشوفو معاها. بيان سور درت ليه العام الجاي طلعت ليه 18 19، واخا انا هاد العام هذا باقي محسوب على 17 18. بطبيعة الحال هنا كيقول لي كيأكد لي القضية اللي بغا، كنقول ليه أنا بغا نقيدو العام الجاي. لو مواسيس يعني حيت كاين اللي كيخلصكم المواسيس دافون سيرتو بالنسبة للسيكسيون وهي سيكسيون. نعم بطبيعة الحال هداك سميتو اللي غادي نديرو. دابا نديرو لوبيراسيون ديال البيمون. بيان سور كنكليكيو غير على هاديك النيميرو دانسكريبسيون كيعطينا كاع لي كون، حتى الكلي ديالو. بطبيعة الحال كنكونش غير الموا ولا هداك باش كنخلص هاديك كنختار المو ديال البيمون اسبيس ولا شاك، الا كان شاك كندير النيميرو ولا بونك ديالو، وكنبغي ندير لوبيراسيون ديالو كنخرج الوجه. بطبيعة الحال كتعاود الانترفاس باش نجي نزيد واحد اخر. بيان سور نقدر نكونسلتي ليليف هنايا الكونسلتي لي فخي ديالو، بحال مثلا كيما غنجي دابا هنا واحد ليكزومبل ديجا مونجسترينو هنا، غادي ندخل ليه لي فخي ديالو. بطبيعة الحال مغاديش يعطينا 17 18، انا لقيتو على 18 19، غندير ليه 18 19 غيعطيني العام الجاي ان شاء الله. شو كيما لاحظتو معايا عطاني لي فخي ديالهم كاملين ديطاي. كون كان كيخلص لو موا دو جوان غادي يعطيني انه واحد، كون كان ما كيخلصوش يعطيني هذاك سميتو لي صغير ولا ليست ديال لي كلاس كيما كتشوفو معايا. انا هاد بيان سور لي ترونسبورتي بطبيعة الحال هاد الليست هادي الاهمية ديالها انه اللي كيبغي يترونسبورتي كنعرفو، بحال مثلا اللي ترونسبورتي في الكلاس بحال مثلا شي سيكسيون كنعرفو، اولا بحال مثلا بغا نختار ليكيب شي بحال مثلا سيغتان بيوس كنسيليكسيوني وكنوريك عليه كيعطيني كيما نقولو حنايا اللي ترونسبورتي في داك البيوس، سواء كان رونو ماستر ولا كاين من لي زيكزومبل عندي هنايا. بطبيعة الحال بغيت سيمون دو سكس من لي زاتيستاسيون، بغا نعطي اتيستاسيون دو سالير اتيستاسيون دو ترافاي. كيما لاحظتو معايا داك اللوغو اللي دخلنا بور لا بروميير فوا واللي كنبقاو خدامين فيه ديما. هنا فيش كوتيديان غادي نهضروا عليه، ولكن حتى نشوفوا كيفاش كندخل لي دوني كونسيرنون فيش كوتيديان. دابا غادي ندير اوبيراسيون دو بايمون سيباري على الانسكريبسيون، حيت دابا لي اوبيراسيون دو بايمون تبقى تعاود معكم كيما نقولوا حنايا بليزيور فوا بار. لاحظوا معايا فوا داك سميتي كنسيليكسيوني لو بروميير لتر كيعطيني كامل. دابا غنسيليكسيوني امين مجاهد غيعطيني نيميرو دانسكريبسيون،
نشوف لي دون ديالو ديجا حيت مخلص سبتمبر أكتوبر وما عطينيش غير لا مام، لكن غيعطيني لا مان على نوفمبر. غنختار المود، غنختار هداك، وغنفاليدي لوبيراسيون ديالي. ونخرج الغوسي. لاحظوا لي الغوسي دوبليكي اون دو، شكون اللي خلص لي موا لي فخي ايتترا. يعني الغوسي هذاك ممكن تقطعوا على جوج، تبقى عندكم نتوما تراسابيتي زعما كاين واحد، وتعطيو البارون واحد اخر. انا بطبيعة الحال فيش كوتيديان دو ديبونس. انا بطبيعة الحال كنبدا يا اما عندي غوسيت. طبعا الغوسيت ما عنديش بزاف ابار البي ام، وعندي ممكن نصيد بيكنيك مع المغاربه بحال مثلا شي خرجه ولا فات بحال مثلا بحال عاشوراء ولا داك، واوتر بحال مثلا باش شي ماتيريال قديم. ديبونس ديما ملي كيكون عندي بزاف يعني بطبيعة الحال هذاك سميتو ليه عندي الفورنيتور الغازوال لي زاسيونس ايتترا. وممكن بطبيعة الحال بيرسوناليزيها تاعي، ممكن الا كاين شي حاجة بحال مثلا نوفو بيرسوناليزيها تاعي. الفيرسمون يعني لوبيراسيون اللي كنهز من لاكيس لابونك، ولا بروفيزيونمون العكس من لابونك كنهز شي مونطون كدير لاكيس. لاليمونطاسيون بونك كنهز شي مونطون لا علاقة بلاكيس كندير لابونك. ونفس القضية بالنسبة لاليمونطاسيون، كنهز شي مونطون لا علاقة له بلابونك وكندير للكيس. كما كتلاحظوا معايا هنايا، هاد المونطون اللي غادي يجيو سوا في لاكيس ولا في لابونك يعني كيجي بعض المرات يقدر يجيو من الفونداتور من عنده هاد لي دو مونطون. هنا الشيك ان بي بطبيعة الحال بارون عطانا شي شيك ورجع ان بي، خصنا نمونسيونيه باش يخرج لنا من فيش كوتيديان مبقاش محسوب عندنا. بطبيعة الحال فيش كوتيديان نقدر نمشي نشوف الريزولطا ديالي، كنمشي لهنايا كنسيكسيون لو جور ولا كنسيكسيون البيريود. كيعطيني هنا كاع لي زوبيراسيون. لاحظت ما عطيني البايمون، عطيني لافونس، عطيني بليزيور اوبيراسيون. لافونس بطبيعة الحال كيدخل تا هو اوتوماتيكمون تا. هنا كيعطي لافونس بالنسبة للبيرسونيل، يعني سارتان بيرسونيل كيعطيه افونس سور سالير. إذا بحال مثلا بغا شي افونس. انا عندنا نجاح الرسوم المبادرة كنبدا ندير لي ترونزاكسيون اونتر كلاس، بحال مثلا صحاب بتيت سيكسيون هنا مويا سيكسيون يمشيو لها واش ا ولا بي، صحاب سي بي هنا سي او ان غيمشيو لها واش ا ولا دو، اتسيتيرا. ولوبيراسيون اللي كتكون ديسپونيبل في لو موا د سبتمبر، ما كتكونش ديسپونيبل بالنسبة لاني اونتيير. هنا بطبيعة الحال الطابلو الأول طابلو سيتياسيون دي ريغلومون، نقدر نشوف لاني 2007 2018 شحال كيفاش من الفري ديال زعما كاين انسكريبسيون من جوان حتى من سبتمبر حتى لجوان، نشوف سيتياسيون ديال لي موا. ممكن عندي بليزيور كلي نقدر نشوف لي ليف هذاك. هنا الطابلو اللي عندي الثاني كنشوف سويفي ديال ريغلومون، يعني بحال مثلا كل اوبيراسيون بوحدها. هنا كان في الفوق عاطيني داك سميتها لي موا كاملين، هنا كنشوف كل اوبيراسيون بوحدها. نقدر نشوف ديال ليليف ديال لاني اون كور ديال سيغتان بات. هنا ما عطينيش على حساب 17 18، عطيني 18 19. علاش درت لي البيمون على حساب 18 19. ونا سيتياسيون الثالثه عندي لي شيك اي لي زيفي اللي خاصني نشوف شي سيغتان داج واش عندي فيه شي شيك ولا لا. هنا عطيو 28 عطينا واحد الشيك خاصني ندفعو. انا لاحظت مع الميم فونكسيون سوا ميم بالعربي والفرنسي، غير هو زيد عليها في السوغارد والريستوراسيون، زيد عليها بالقضيه ديال ستاتيستيك اللي كتشوفو قدامكم. انه نشوف لي ستاتيستيك ديال سيغتان موا مقارنه مع لي زاني بريسيدونت. لاحظتم معايا هنايا كيعطيني الستاتيستيك مقارنه مع لي زاني بريسيدونت بالنسبه للميموا. وهنا بطبيعة الحال كنشوف هادي مهمة بزاف، كنشوف بحال مثلا هاد الموا هذا شكون اللي مخلصتش فيه. هاد الموا هاد القضية هادي كتعطيني حتى لي موا ديال سبتمبر ديال لي زاني بريسيدونت، بحال مثلا كندير 15 16 كيعطيني حتى هو. يعني هادي الا كان شي واحد باقي ما خلصنيش فيه.
في العام اللي قبل من اللي فات اولا اللي فات، حتى هو كيبان لي هنا انا هاد السيد هذا راه ما خلصش. هنا كيعطيني سيتوياسيون ديال لو موا، يعني كنشوف البالونس ديالي واش عندي، كنشوف الغوسيت اي ديبونس. علاش؟ باش كيما قلنا كنشوف لو موا ديالي واش رابح فيه ولا خاسر فيه. السيتوياسيون دي كتخليني انه نشوف دابا هنا لاحظتوا معايا درت ان بتيت ايرور، درت 2018 2018 انا نكوريجي ندير 2018 2019 لو موا سبتمبر، غادي يعطينا ان شاء الله كيما نقولوا حنا هذاك سميتها ليه الريزولتا اكزاكت. نختار لو 1 9 حتى لو 31. لاحظوا معايا انا بغا ندير سكولايتي بغا ندير انسكريبسيون ريسيت ديبونس والبالونس ديالي. الا درت امبريمي غادي يعطيني امبريمي سو فورم ديكسل. كما كتلاحظوا معنا هذاك سميتو اللوجيسيال ديالنا، الا كاين شي حاجه بوسيبل انه شي حاجه تزيدوها ممكن نزيدوها فور بوسيبل سو بيزون ديالكم. كنشكركم على حسن المتابعه ونتمنى من الله داك سميتو اللوجيسيال يكون حسن الفهم. السلام عليكم.